كيف الوضع؟ يا بعد انت تدري ما حول مسار ثاني؟ السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. قدم يا شيخ اللي هناك واقف قدم يا رسول الله. قدم لو سمحت. ممنوع الوقوف الله يعطيك العافيه. قدم بيساب حجي بي تقدم اللي واقف قاعد صوت.